عسلامة ومرحبا بكم في فيديو جديد. أكلتنا اليوم هي مسفوف، أكلة زمنية وصحية وتحبها الناس الكل. جبنا كسكس فورناه، التمر حضرنا التمر، نحلنا القلوب نتاعو نظفناه، هذا الرمان، هذه الفاكهة. الفاكهة أنا عندي لوز وزوز، الفاكهة اللي عندك الموجودة اللي عندنا نجمو نعملوه اللي تحب عليه. هذا زيت زيتون، صبوا الزيت، حركوه مليح. صبوا التمر، صبوا الرمان، أكلة زمنية صحية الناس كلها تحبها. صبوا الزوزة واللوز، أكلة سريعة خفيفة متاخذش وقت خلاص. نزينو شوية لوز من فوق. يحبوها الكبار، يحبوها الصغار، يحبوها الناس الكل. في ساعة أكلتنا حضرت، شو مزينها شو محلاها، تاكلوا صحة وبالشفاء.